باش نحكيو على حرقة المعدة لدى الحامل في رمضان. حرقة المعدة هي ألم حار قوي في الصدر سببه حمض المعدة الذي يرتد من المعدة إلى المريء. وأعراض حرقة المعدة تشمل ألم أو شعور بعدم الراحة في الصدر أو المعدة. هذا يحدث عادة بعد وقت قليل من الأكل أو الشرب. أكثر من نصف نساء الحوامل يشتكين من وجود الحرقة شديدة في المعدة، وخصوصا خلال الثلث الثالث من الحمل. الحرقة تحدث في فترة الحمل لأن الجهاز الهضمي يعمل ببطء نظرا للتغيرات في مستويات الهرمونات لديك. كذلك فإن الرحم المتضخمة تضغط تجويف البطن، الأمر الذي يؤدي إلى دفع حمض المعدة إلى الأعلى. الآن هذه بعض الطرق التي يمكن بواسطتها التقليل من حرقة الحمل عندك. أولا، ينصح بالجلوس بشكل مستقيم عند تناول الطعام للتخفيف من الضغط على معدتك. ثانيا، تناولي وجبات صغيرة عدة مرات في اليوم بدلا من 3 وجبات كبيرة. رابعا، تناولي الطعام ببطء. خامسا، قللي من التوابل الحارة منها التي قد تهيج المعدة وتزيد الأعراض سوءا. وخامسا، تجنبي تناول المقالي والأغذية الغنية بالدهون والدسم مثل بعض الحلويات. سادسا، اعتمدي أساليب الطهي الصحي كالشوي والسلق بعيدا عن القلي. سابعا، تجنبي الأطعمة الدسمة الحارة أو أي نوع من الطعام الذي يبدو أنه يثير الحرق عندك. ثامنا، لا تستلقي مباشرة بعد تناول الطعام. وتاسعا، احرصي على أن يكون مكان وضع الرأس على السرير أعلى من مكان وضع القدمين. وأخيرا، للمزيد من المعلومات استشيري الطبيب المباشر. وصحة جيدة للجميع.